واش عمركم سمعتوا على شي مجرم خطير هرب من الحبس وكانت عنده فرصة يعيش حر ويختفي للأبد، ولكن في الآخر اختار يرجع للحبس بإرادته؟ هاد القصة ماشي غير قصة هروب ومطاردات، ولكن قصة واحد الإنسان كان غارق في الجرائم والظلام، وكل شي كان كيشوف فيه مجرم ما عندوش أمل. ولكن وسط الجبال، وسط الخوف والجوع والموت، غادي يكتشف سر غادي يقلب ليه حياته كاملة. شنو وقع لهاد المجرم؟ وشنو هو السر اللي خلاه يبدل حياته ويختار طريق التوبة بلاصة الهروب؟ خليكم معايا حتى الآخر، حيت القصة غادي تسمعوا دابا فيها أحداث صادمة. كان واحد الشاب سميتو حمزة، تزاد في كريان شعبي في قلب المدينة. من صغرو ما عرف لا حنان لا استقرار. باه مات وهو صغير وامو كانت خدامة في الديور باش توفر ليه الماكلة واللباس. في الأول كان ولد عادي كيلعب مع الدراري وكيحلم تكون عنده خدمة مزيانة باش ملي كبر يعوض ميمتو على ديك تمارة. ولكن الحياة كان عندها رأي آخر. سن 14 عام بدا كيتعرف على صحاب السوق. في الأول كيسرق غير شي حوايج صغار من الحوانت، ومن بعد ولا كيتاجر في الممنوعات ويدخل في مشاكل كبار. كل مرة كيقول هذه آخر مرة، باقي ندير شي حاجة، ولكن كل مرة كيغرق أكتر من الأول. مع الوقت ولا معروف عند البوليس وعند العصابات. الناس كانوا كيتجنبوا الطريق اللي كيدوز منها، حتى مو ولات كتبكي كل ليلة وكتطلب منه يرجع للطريق الصحيح، ولكن ما كانش كيسمع ليها. في واحد الليلة دخل حمزة مع العصابة ديالو في عملية كبيرة. كان الهدف ديالهم يسرقوا واحد المستودع فيه الفلوس والمجوهرات. العملية في الأول داس مزيان، ولكن فجأة وصلوا البوليس. وقع تبادل ديال الهروب والمطاردة. في الأخير تشد حمزة بعد ما خانوا صحابه وخلاوه بوحده. في المحكمة تحكم عليه ب15 عام ديال الحبس. ملي سمع الحكم حس بالدنيا طاحت فوق راسو، بدا كيغوت وكيضرب وكيقول بلي الحكم ظالم، ولكن ما كان بيدو والو. دازو الأيام الأولى في الحبس بصعوبة كبيرة، كان كيتقاتل مع السجناء وكيدخل في المشاكل مع الحراس. كلشي كان عارف بلي حمزة أخطر حباس في داك الجناح. ولكن ملي كيوصل ليه، ملي كيكون بوحدو، كان كيتفكر امو، كان كيتفكر الدموع ديالها والكلمات اللي كانت كتقول ليه: واحد النهار غادي تندم، ولكن غيكون فات الفوت. داز 3 سنين على هاد الحال، وفي واحد النهار وقع تمرد خطير وسط الحبس. الحباسة بداو كيهرسوا في البيبان ويشعلوا العافية، صفارات الانذار شاعله والحراس كيجريو من كل بلاصه. حمزه شاف بلي هذه هي الفرصه اللي كان كيحلم بها من نهار دخل الحبس. وسط ديك الفوضى ضرب واحد الحارس وهرب من الباب اللوراني. بدا كيجري بكل ما عنده من قوه، القرطاس كيدوز من حداه، ولكن القدر كتب ليه ينجا وما تجي فيه حتى شي قرطاسه. بقى كيجري ساعات طويله حتى وصل لسلسله ديال الجبال بعيده على المدينه. في النهار الأول ما حش بالجوع ولا العطش بسبب الخوف اللي كان فيه، ولكن من بعد يومين ولا كيتعذب. الماء ما عندوش، وحتى الماكلة ما لقى ما ياكل. رجليه عامرين بالجروح حيت ملي كان هارب كان كل مرة كيطيح وكيتجرح. في واحد الليلة كان البرد بزاف، جلس تحت واحد الحجرة كبيرة وحس براسو غادي يموت. هز عينيه للسما وقال لي أول مرة من سنين: يا ربي إلا كنتي مازال قابل التوبة ديالي نجيني. نعس من شدة داك العيا، وفي الصباح فاق على أصوات ديال الرجال كيهضروا. تخبى دغيا وسمع واحد الصوت اللي جمد ليه الدم في العروق. كان سمع الصوت ديال واحد من دوك العصابة القديمة اللي كان معاهم. واحد منهم قال: إلا لقينا حمزة خاصو يموت اليوم، راه كيعرف أسرار كتير علينا. حمزة فهم بلي الناس اللي كان كيعتبرهم صحابو ولو دابا باغيين يصفيوها ليه. هرب وسط دوك الجبال أيام أخرى، وفي واحد العشية لقى واحد الكوخ قديم مهجور، الباب ديالو مهرس والسقف طايح منه النص. دخل ليه غير باش يرتاح، وبقى كيقلب ربما يلقى شي حاجة ياكلها، حتى كيبان ليه واحد الصندوق ديال الخشب عامر غبرة. فتحوه ولقاو وسطو دفتر قديم كان مكتوب عليه مذكرات بوشعيب. شدو الفضول وبدا كيقراه. بوشعيب كان راجل خدم سنوات مع شبكة إجرامية خطيرة، ولكن ملي بغى يكشفهم قتلوه وخبوا الجثة ديالو. المفاجأة الكبيرة هي أن بوشعيب كتب له مذكرات على كنز مدفون في الجبال، والأهم من الكنز هو ملفات وأدلة كتفضح الشبكة كاملة. حمزة حس بلي القدر كيديه لشي حاجة كبيرة، قرر يقلب على ديك البلاصة المذكورة. الرحلة ما كانش سهلة، طلع للجبال، داز من وديان خطيرة، ونجا 2 مرات من الموت. المرة الأولى طلع مع واحد الحافة ديال الجبل، زلقات رجليه وبقى معلق غير بيد وحدة، وكل ما حفظو الله كان غيموت. مرة أخرى هاجمو 2 دياب في الليل، وما نجا غير ملي شعل العافية. يعني كل خطوة كانت كتقربو من السر، وفي نفس الوقت العصابة كانت مازال كتقلب عليه. وفي واحد النهار شافوه بداو كيجريو عليه وسط دوك الجبال، القرطاس كتطلق عليه وهو كيجري.
قدر يهرب بصعوبة حتى طاح غيب من العيا قدام واحد الخيمة ديال راعي كبير في السن. هاد الراعي سميتو العربي. ملي شاف الحالة ديالو دخلوا عنده وعالجو وعطاه الماكلة. ملي فاق حمزة عاود العربي كلشي. العربي سكت واحد شوية وجاوبو، قال لي اسمعني يا ولدي، الله كيعطي لكل واحد فرصة تانية، السؤال هو واش غادي تستغلها. بقات هاد الجملة كتدور في راس حمزة ايام. من بعد مدة العربي ورا لحمزة واحد الصورة قديمة ديال خوه بوشعيب. حمزة تصدم، كان هذا هو بوشعيب مول هاد المذكرات. العربي بقى كيبكي وقال ليه العصابة قتلات خويا حيت رفض يبقى يخدم معاهم في الظلم. هنا حمزة حس بالذنب، تفكر كاع الناس اللي ظلم في حياته. قرر لي أول مرة في حياته يدير شي حاجة صحيحة، وفعلا بالمساعدة ديال العربي وصل لديك المغارة السرية المذكورة في المذكرات. كانت واحد المغارة عميقة ومظلمة، وسطها لقى صندوق كبير عامر بالذهب، ولكن لقى حتى ملفات وأقراص إلكترونية فيها جميع أسرار الشبكة الإجرامية. فجأة سمع تصفيق جاي من وراه. دار حمزة ولقى الزعيم ديال العصابة واقف مع الرجال ديالو مسلحين. نطق وقال ليه واخيرا وريتينا الكنز فين كان مدفون. وقعت واحد المواجهة خطيرة، القرطاس كيتشاير في السما والحجر كطيح من السقف. وسط هاد الفوضى شد حمزة الصندوق اللي فيه الأدلة وهرب داخل واحد الممر مضيق. وصل للمدخل ديال المغارة وهو مهلوك وعيان. وقف كيخمم قدامه جوج طرق. الطريق الأول يشد ذهب ويهرب ويبدا حياة جديدة. الطريق الثانية يسلم الأدلة للبوليس ويرجع للحبس. بقى دقايق طويلة كيشوف في داك الذهب. هاد الذهب يقدر يبدل حياته كاملة، ولكن تفكر مو، تفكر العربي اللي خوه مات مظلوم، وتفكر حتى الدعوة اللي دعاها تحت ديك الشجرة وربي استجاب ليه. شد الأدلة وخلى الذهب كامل، مشى بنفسه وسلم راسو للبوليس. الأدلة كانت كافية باش يتشدوا أفراد العصابة كاملين وتحكموا بسنوات طويلة. رجع حمزة للحبس، ولكن هاد المرة ما كانش نفس الشخص. ودا كيصلي وكيقرا القرآن وكيعاون الحباسة اللي معاه، ولا كيشجع الشباب باش ما يطيحوش في الأخطاء اللي طاح فيها. حتى من الحراس تفاجئوا من التغيير ديالو، وبعد سنوات من حسن السلوك قدر يخرج من الحبس. أول حاجة دارها مشى القبر ديال مو، وقف قدام القبر والدموع في عينيه وقال سامحيني ميمتي حيت ما سمعش لكلامك، ولكن شوفي راني رجعت للطريق اللي كنتي باغية، وليت إنسان صالح. ومن داك النهار ولا كيخدم في واحد الجمعية كتعاون الشباب المنحرفين باش يبدلوا حياتهم. وكان ديما كيقول أنا قلبت على الكنز في الجبال، ولكن لقيت أكبر كنز اللي هو التوبة. إلى هنا كتسالي القصة ديالنا، وإلا عجبتكم ما تنسوش واحد اللايك وواحد التعليق يحفزني. نتلاقاو في قصة جديدة إن شاء الله.